السلام عليكم. واش عمرك تصورتي شي انسان كيقول انا الاله وخاصك تسجد ليا؟ ماشي في القصص الخيالية، هادشي راه حقيقي. في هذا الفيديو غادي نوريك بشر حقيقيين وقفوا وقالوا انا الله، تعالى الله عما يصفون. والصدمه الالاف صدقوهم، وبعضهم حتى اليوم مازال كيعبدوه. خليك معايا، راه فاش غتوصل للفقرة الاخيرة غادي تقول مع راسك واش فعلا العقل البشري مازال كيوصل لهذا الشيء هذا. نبداو على بركة الله. اولا هايل سيلاسي، الاله الافريقي. في اثيوبيا كان كاين واحد الامبراطور سميتو هايل سيلاسي، رجل سياسي ملكي ومسيحي ارثوذكسي، ولكن العالم ما شافوش غير هكا. عشرات الالاف من الناس، خصوصا في جماعات الراستافاريين في جامايكا، صدقوا انه الاله المنتظر. من بعد ما تولى الحكم في 1930، انتشرت النبوءة عند بعض السود في الكاريبي كتقول غادي يجي ملك افريقي اسود غادي يحرر شعوب الارض من العبودية. وفاش شافوا التتويج ديالو شافوه هو داك المختار. الراستا بداو كيعبدوه سياسي، كيقولوا عليه جلالة الرب، الاله الحي، والعياذ بالله. وحتى بوب مارلي دار عليه اغاني وقال عليه Lion of Judah. حتى من بعد الموت ديالو بقاو كيقولوا راه ما ماتش، راه غادي يرجع، لان الرب ما كيموتش. ثانيا جون فروم.